Unit 2, Cultural Issues and Values. Page 24, Gateway 2, Vocabulary Work, Compound Adjectives. Les adjectifs اللي كيكون فيها جوج كلمات. مثلا عندنا State Controlled University، يعني جامعة مراقبة من طرف الدولة. عندنا غالبا هذوك الكومبوند ادجكتيفز كتكون عندنا واحد الشرطة بيناتهم كنسموها هايفن. مثلا 5 فلور، حنا ديما كنكتبوش هذيك اس، ما كنقولوش 5 فلورز. 5 فلور بيلدين، عمارة فيها 5 طوابق. 10 year ما كنكتبوش هنا هذيك اس. 10 year boy، يعني طفل في عمره 10 سنوات. ولا كاين هاد الكومبوند ادجكتيف الاخرى اللي هي هارد ووركين، يعني بواحد الطوال ما كتكونش الهايفن. هارد ووركين يعني مجتهد، والتايم سيفين يعني مقتصدة في الوقت ولا موفرة. Let's do exercise A, page 25. Match the words in column A with the words in column B to make correct compound adjectives. يعني غنشدو هاد الكلمات اللي كاين في الركن A ونوازيهم مع الكلمات اللي كاينين في الركن B باش يكونوا عندنا compound adjectives. كما كنقول خاصكم ديروا ليكزارسيس عاد من بعد تصنتوا الفيديو ديالي باش تشوفوها على الاكسرسايز A. نمبر 1 kind، كتبدا مع جي اللي هي kind hearted. يعني kind hearted يعني بلا كنقولوا مثلا خفيف القلب ولا عاطف مثلا ولا حنين. رقم 2 كتمشي مع اتش، يعني brightly lit، يعني مضاء بشكل جيد. ثم رقم 3 دي اللي هي old fashioned، يعني قديم. مثلا التكشيطة is an old fashioned clothes. رقم 4 deeply كتمشي مع A، deeply rooted يعني متجذرة. مثلا تطيب الكسكس هرج معاه في المغرب ومتجذر في الثقافة المغربية. رقم 5 good looking يعني جميل، كتستعملوها بالنسبة للرجل، يعني موحة is good looking، ولكن حادة is beautiful. رقم 6 labor كتمشي مع I، لأن labor saving يعني موفرة للجهد. ثم رقم 7 كتمشي مع E left handed، يعني واحد الإنسان اللي كيستعمل اليد اليسرية ديالو في الكتابة مثلا هكذا. رقم 8 كتمشي مع J اللي short sighted، يعني قصير النظر ولا ضعيف النظر. نمبر 9 كتمشي مع F اللي هي well known يعني مشهور. ورقم 10 كتمشي مع C اللي هي easy going، يعني واحد الإنسان اللي هو متسامح. Fill in the blanks with a suitable compound adjective from the table above. يعني عندنا الفراغات وغنعمروهم بكلمات اللي هما مركبة compound adjectives على الاكسرسايز A. كما كنقول لكم يعني خاصكم ديروا الاكسرسايز هو الاول، عاد تصنتوا الفيديو ديالي باش تشوفوا الاجوبه الصحيحه. باللي كيكون عندنا كنت شرحت لكم في السابق، باللي كيكون عندنا بحال هاد الفراغات، اول حاجه كنديروا خاصنا نقراو الجمله ونقلبوا على الكلمات المفتاح، لان هذوك الكلمات المفتاح هما اللي كيسهلوا علينا باش نصيبوا الكلمات الصحيحه. مثلا رقم 1 In our culture some of the customs and traditions are. إذا الكلمات المفتاح في الجملة الأولى هي عندنا culture الثقافة، وعندنا customs and traditions التقاليد والعادات. إذا أوتوماتيكمون غتكون deeply rooted، يعني في ثقافتنا عادات وتقاليد متجذرة. Number 2 My brother finds it very difficult to read the newspaper. إذا الكلمات المفتاح في الجملة الثانية عندنا very difficult to read، يعني الأخ ديالي كيصيب صعوبة في القراءة. علاش؟ إذا لأنه short sighted، يعني short sighted راه كاينة في exercise A. رقم 3
Mr. Brown still has that car. I don't think he will ever get rid of it. إذا الكلمة المفتاح هنا عندنا car وعندنا get rid of، يعني سيارة ويتخلص منها. إذا أنت الناس كيتخلصوا من السيارة باللي كتكون قديمة، هذيك old fashioned. رقم 4 عندنا machines are necessary for working women. الكلمات المفتاح هنا عندنا machines يعني الآلات، وعندنا working women يعني النساء اللي كيشتغلوا. والنساء اللي كيشتغلوا اش كيستعملوا آلات اللي كتعاونهم كتنقص عليهم الخدمة. إذا هي labor saving، موفرة للجهد. رقم 5 to concentrate on your homework you should usually study in places. إذا الكلمات المفتاح في الجملة 5 عندنا homework وعندنا study وعندنا places. إذا بلي كتبغي دير واحد الهومورك يعني ولا كتقرا واحد الهومورك، إذا واحد الفرض منزلي ولا واجب منزلي خاصك تكون تقرا في مكان اللي هو مضوي مزيان، هو brightly lit. سي page 25 تا هو نفس الشيء، انه يحول هذيك compound adjectives باش يساعدكم باش تفهموا مزيان الكومباوند adjectives. اش كيقول السؤال؟ complete the compound adjectives in these sentences with one of the words from the list. يعني عندنا مجموعة ديال الكلمات وعندنا الفراغات، غنعمروا هذوك الفراغات باش يكونوا عندنا كلمات مركبة compound adjectives. إذا كيما ديما كنقول لكم ديروا الاكزرسيس عاد من بعد شوفوا تصنتوا الفيديو ديالي باش تشوفوا الأجوبة. before when you have an exercise like this with fill in blanks we have to look for keywords. يعني خاصنا نشوفوا الكلمات المفتاح اللي كيساعدونا باش which help us to find the correct word. إذا number 1 we stayed in a 5 hotel. إذا عندنا الكلمات المفتاح عندنا stay عندنا 5 hotel. إذا يا 5 star hotel يعني جلسنا في واحد فندق ديال 5 نجوم. كما كتشوفوا ما عندناش ناقص، ما كنقولوش 5 star hotel، 5 star hotel. رقم 2 my father has just bought a brand car. كلمات المفتاح عندنا bought عندنا brand وكار يعني نيو، براند نيو يعني نوع أبي اشترى نوع جديد من السيارات. رقم 3 سلوى has just got a time job. She works 3 hours a day on Mondays, Wednesdays, on Fridays. الكلمات المفتاح في الجملة 3 عندنا time job وعندنا she works 3 hours a day on Monday etc. إذا هنا غتكون part time job يعني سلوى عندها عمل مؤقت لأنها كتخدم غير 3 سوايع Mondays, Wednesdays and Fridays. رقم 4 it was a very badly عندنا article I noticed several punctuation mistakes and lots of spelling mistakes. كلمات المفتاح هنا عندنا badly وعندنا article مقالة ولاحظت punctuation mistakes يعني أخطاء ديال الترقيم الفاصلة النقطة السترة. punctuation mistakes and lots of spelling mistakes يعني أخطاء ديال النطق. إذن رقم 4 هي badly written يعني المقالة كانت مكتوبة بشكل سيء لأنها لاحظت فيها مجموعة ديال الأخطاء ديال الترقيم وديال النطق. رقم 5 our neighbors are very well they can afford to go to expensive restaurants. الكلمات المفتاح في الجملة رقم 5 عندنا well و they can afford يعني يمكنهم يمشيو للمطاعم اللي باهظة الثمن. إذن الجواب هو رقم 5 paid. الجواب هو well paid يعني أنهم عندهم كيتخلصوا مزيان، لهذا علاش عندهم القدرة باش يمشيو حتى المطاعم الباهظة الثمن. Number 6 Mary has got a small shop in the market where she sells second clothes and machines. كلمات المفتاح في الجملة رقم 6 عندنا
small shop in the market، وعندنا السال، وعندنا السكن. إذا عندها هي حانوت في واحد السوق وكتبيع ماذا؟ كتبيع second hand clothes، يعني الملابس المستعملة، الملابس القديمة والآلات المستعملة ولا الآلات القديمة. إذا كما كتشوفوا راه كلمات المفتاح ضرورية هي اللي كتساعدنا باش تصيبوا الجواب الصحيح. Number 7. I was astonished when the man at the next table gave the waiter a 10 note as a tip. إذا كلمة المفتاح في هذه الجملة أولا لأنه عندنا الويتر، يعني الويتر النادل، وعندنا التان والنوت، وعندنا التيب. التيب هو البقشيش، يعني البوربوار، يعني باش ما كتمشي شي ريستو ولا شي خوا كيشرب الانسان هنا وكيعطي شي بركه لهذاك النادي، هذا كيتسمى تيب. اذا هي $10 كما كتشوفوا راه مكاينش عندنا اس هنا $10. Model sentences which you can copy in your notebooks, which these sentences have compound adjectives. مجموعة ديال الجمل اللي فيها هذوك الادجكتيف مركبة اللي يمكن تنقلوها في الدرس ديالكم. Drinking tea is deeply rooted in Morocco، يعني شرب الشاي ومتجذر في المغرب. بكريشة can't do gymnastics because he is portbelly. بكريشة ما يمكنش يدير جيمباز، علاش؟ لأنه portbelly يعني عنده الغليظ ولا سمين. دكتور كوريميسا has a lot of friends because he is open-minded، يعني دكتور كوريميسا عنده بزاف ديال الأصدقاء لأنه متفتح. Arabic speaking countries need a true democracy and equal distribution of national wealth. يعني الدول التي تتحدث بالعربية تحتاج إلى الديمقراطية الحقيقية والتوزيع العادل للثروة الوطنية. Morocco is an olive oil producing country. المغرب دولة منتجة لزيت الزيتون. Moroccan students do part-time jobs in weekends and holidays. يعني بعض الطلبة في المغرب كيديروا خدامين مؤقتين، يعني في نهاية الأسبوع ولا في العطل، يعني ما كيبيعوا مثلا الخضرة، كيبيعوا الحوايج، كيبيعوا الهندية إلى غير ذلك. Young people don't like old-fashioned clothes، يعني الشباب لا يحبون لا يفضلون يعني الملابس القديمة.